كانت الحياة تعانق. قبل أن أودع أمي كانت الحياة تعانق، وكنت أحلق في السماء كنجمة كنورس كسحاب. وبعد أمي صار كل شيء مبهما ويدعو للغرابة. صار الإحساس رملا والفصول كآبة، وإن العيش لمحض خيال وسراب وبدعة وغابة، وإن أمي تحت التراب لفي نعيم، وإني أنا الميت فوق ترابه. أمي كانت نهري الوحيد بعد أن سرق اللصوص دجلة والفرات وقطعوا أبداء الأمهات بالخيانة. أمي نذرت أولادها لأجل وطني، وغادرت تبكي وطني، وخلفتني بعدها كهلا أبكي وطني. لما عجلت الرحيل أمي إلى غير رجعة؟ لما عجلت الرحيل أمي إلى غير رجعة؟ ومن حولي ما زالت تلتف ألوان العقارب. أمي والشيء ما زال وضاء بالعواقب. أظنك إني كبرت وإن نهر الدموع قد جل، وإني صرت صخرا على صدري تذوب المصائب، وإني سوف لا أقول أريد أمي حين تنظر الدنيا مصاعب. أمي إن الحكاية لن تنتهي بعد، والليل ما زال محفوفا بالمصاعب، وأصابعي دون يديك لا تستدر طريق الصبر حين تشتد النوار. أيها الطير، أيها البطر، أيتها القصص، أيتها اللذائذ، أيتها الخطيئة، أنا أطلقكن اليوم وأتوضأ بذكر أمي، وأقيم صلاة الغائب على كوثر ملامحها. أمي كانت آخر أمنياتها أن أنزلها القبر وأوسد رأسها بيدي على الحجارة، وحققت أمنيتها ولم تدرك إني حين دفنتها وصفتها قلبي. دفنت أمي وأنا أحمل على ظهري تابوت وطن لأتسكع بعدها في مجالس العذاب، أقرأ ما تيسر من وجهها.